أحييت أموات القرون بجلوة ماذا يماثلك بهذا الشأن تركوا الوثوق وبدلوا من ذوقه ذوق الدعاء بليلة الأحزان كانوا برنات المثاني قبلها قد أحصروا في شحها كالعاني قد كان مرتعهم أغاني دائما ثورا بعيد تارة بدناني ما كان فكر غير فكر وباني أو شرب راح أو خيال جفاني كانوا كمشغوف الفساد بجهلهم راضين بالأوساخ والأدران عيبان كان شعارهم من جهلهم حمق الحمار ووثبة السرحان فطلعت يا شمس الهدى نصحا لهم لتضيئهم من وجهك النوراني أرسلت من رب كريم محسن في الفتنة الصماء والطغيان يا للفتى ما حسنه وجماله